أهلا بك مراد من جديد، أعود معك مع ضيوف طبعا مجموعة من الجماهير المغربية التي ستساند غدا المنتخب الوطني أمام منتخب أوكرانيا. نتابع يعني في شوارع مدينة سان تيتيان توافد كبير للجماهير المغربية، بدا الاستعداد، بدا يعني الاحتفال من اليوم استعدادا لمباراة يوم غد أمام منتخب أوكرانيا بعد الفوز المثير والمستحق للمنتخب الوطني أمام منتخب الأرجنتين يوم الأربعاء. غادي ناخذ ارتسامات ديال الجماهير المغربيه والاصداء التي تسبق مباراه يوم غد. نبدا بمسبع. مرحبا بك. السلام عليكم المغاربه كاملين، حنا فرحانين المقابله اللي دازت الاولى، واخا كانت 6 دقيقه الربي طول علينا، ولكن ماشي مشكل، بفضل الله ربحنا المقابله. المهم ان شاء الله عندنا مقابله غدا اوكرانيا، الجمهور الحمد لله جاي كثير، وان شاء الله نكونوا مجموعين ان شاء الله يد في يد وربحوا المقابله ونتاهلوا. علاش لا ما نجيبوش ميداليه بحال عويطه ونوال المتوكل في اولمبيات ميداليه ذهبيه؟ حنا كنستاهلوا شي حاجه وكنستاهلوا البلاد ديالنا، نعطيوها شي كادو كبير. هذا المونديال كنا تكاسلنا الرابعين، كنا كنكونوا الدوزيام ولكن ما كتابش، والحمد لله ونجيبوا ميداليه ذهبيه ان شاء الله من هذه البلاد. الله غنشوف على اليمين. السلام عليكم. تفضل، كيفاش كتشوف المباراة ديال يوم غد؟ كيفاش كتشوف المواجهة ديال اليوم غد؟ وكيف شنو كتوقع يعني النتيجة ديال مباراة المنتخب الوطني أمام أوكرانيا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مقابلة تاع اليوم الغد غتكون مقابلة غيلعبوا المنتخب المغربي في أريحية بعد الانتصار المستحق على الأرجنتين، وكل شيء تعرف أن المنتخب الأرجنتيني منتخب قوي، فازوا بكأس العالم، فازوا بكوبا دامريكا، عندهم لاعبين في المستوى. غدا كيفاش كتشوف المواجهه؟ مواجهه غدا المقابله المنتخب الوطني المغربي، ان شاء الله غيفوز المنتخب الوطني المغربي، لان المقابله غدا لاعبين مع المنتخب الاوكراني، لا قامت المنتخب الاوكراني مع المنتخب الارجنتيني، المنتخب الاوكراني غنقدروا نفوزوا عليه وان شاء الله وديما مغرب وشكرا. تفضل شويه. السلام عليكم. تشكر المغاربة كاملين داخل الوطن ولا خارج الوطن. غتكون حاضر في مباراة يوم بيان سيغ ان شاء الله، وغنكون وراء الاسود وديما اسود وعاش الملك، وحنا مع المغرب فين ما مشاو، وتنحبوا المغرب ونموتوا على المغرب. تحياتي، شكرا بزاف. شكرا. اذا الجماهير المغربيه دائما بنفس الحماس بنفس الشغف دائما لدعم منتخب الوطن. والله ما بروحي وهي ربي.